السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معي في قناتي وقناتكم ليالينا الليالي. اليوم ان شاء الله واحد الوصفة فعالة مجربة بحال جميع الوصفات ديالي، واللي اكيد كيحتاجها كل واحد فينا، سواء لينا سواء وليداتنا، الرجال ديالنا، الجيران ديالنا، الاخوات ديالنا. يعني حنا كنعرفوا فصل الشتاء كثير منا كيعاني، يعني ماشي كيعاني ولكن كيتصاب بحالة البرد، وكيبقى اختلاف بين شخص لشخص. والوصفة اليوم إن شاء الله بخصوص السعال الحاد وسائل الأنف. هاد الوصفة مضمونة مجربة، ما كايناش اللي ما جرباش من عندي، وانا كثير من الناس عطيتها لهم. كنتمنى الناس اللي عطيتها لهم انهم يدخلوا يشاركوني في الكومونتير ديالي ويقولوا يعني بصدق وامانه واش هاد الوصفه نفعتهم ولا لا. اللي كيهموا هذا الموضوع كنتمنى ان لا يصيبكم مكروه لا يجيبكم يعني ما الشديد القوي، ولكن بعد مره اكيد كثير منا كيتصاب من في البرد بهذا المشكل. لهذا ما عليكم انكم الا تتبعوا الفيديو ديال حتى الاخير، وما تنساوش تعملوا لي جيم واشتراك وتفعيل الجرس باش تلقاو اي جديد ديالي. بالنسبه للوصفه كما كتشوفوا عندي هنايا غيكون بغات تكون بالزنجبيل الطري او السكينجبير كما كنقولوا بالدارجه. انا جبت لكم بجوج الطري والبودغ، ولكن بالنسبه لي انا في الوصفه ديالي انايا كنوصيكم تعملوا الزنجبيل الطري. علاش؟ لان المنافع ديالو هما فحال ولكن هذا كيكون ماس افيكاس. بالنسبه للوصفه ديالي انا كنستعمل دائما هذا وكنوصي بهذا، ولكن طبعا الا ما كانش عندكم ماشي مشكل، ممكن تستعملوا بودغ. انا عملت لكم غير باش تشوفوه، ها هو بودغ وها هو طري، ولكن انا غنستعمل الطري. يعني في حاله ما الا ما توجد عندكم طريق غتستعملوا بودغ. بالنسبه للاخوات، واحد القضيه، واحد الحاجه قبل ما نبدا الفيديو ديالي، وانني دائما اي منتوج كنستعملو كنحاول نعطيكم واحد النبذه مصغره. علاش نبذه مصغره؟ لان بعض المرات كنكونوا ما كنعرفوش القيمه ديال الحاجه، ما كنعرفوش المنافع ديالها، ما كنعرفوش الاهميه ديالها. وكنقول لا باس بان نعطيكم واحد نبذه صغيره وقصيره عليه، لان ملي كنعرفوا الخصائص ديالو، الامتيازات ديالو، المكونات ديالو، كنعرفوا القيمه ديال الحاجه اكثر وطبعا كنطبقوها. بالنسبه لهذا الزنجبيل الطري، هو يحتوي على عناصر مركبات غذائيه بحال البروتينات، الحديد، حامض الفوليك، الكربوهيدرات، السكريات، الالياف. يعني هذا الجنجبيل يعني منافعه متعدده سبحان الله. في واحد الحاجه عنده مجموعه ديال الخصائص، عنده كيحتوي على عنصر الصوديوم والكالسيوم والبوتاسيوم، كما يحتوي على فيتامين د وفيتامين بي 6. الزنجبيل كما هو معروف، او للناس اللي ما كيعرفوش، كيدخل بزاف ديال الامراض. ممكن يكون مسكن طبيعي للالام، كيدخل في امراض الصدر، هو الوصفه اللي غنعملوا اليوم ان شاء الله. كيصلح للقي والغثيان، كيخفف من الام الدوره الشهريه بالنسبه للنساء والفتيات اللي كيعانوا من هذا المشكل. وطبعا كيساعد على عمليه الهضم، كيحسن الهضم وكيصلح حتى للتخسيس. يعني اللي بغى يعمل وصفه للتخسيس، انا ديجا عملت كنت وصفه للقضاء على البطن، انا نحط لكم صندوق الوصف، وكتكون من الجرجبيل. وطبعا كيدخل في الشعر، في مضاد للشيخوخه، يعني عنده واحد المجموعه ديال المنافع التي لا تعد ولا تحصى. ولكن حنا في الوصفه اليوم ان شاء الله اللي غنقول لكم غنستعملوها للكحه، للسعال الحاد، وطبعا السيال الانف. لهذا ان شاء الله غنبداو على بركه الله بوصفه بسيطه جدا جدا جدا. كنتمنى ما نكونش اني طولت عليكم، ولكن كنحاول ما امكن انني نقول لكم المنافع ديال الحاجه. نبداو على بركه الله بالنسبه لتطبيق الوصفه. بالنسبه لتطبيق الوصفه غنوريكم الطريقه سهله بزاف بزاف، ولكن المهم فيها هو اننا خصنا نعرفوا كيفاش نستعملوا هذا الزنجبيل الطري. مع الاسف ان كثير منا كيسيء الاستعمال ديالو. اول حاجه كناخذوا واحد الطرف صغير من الزنجبيل. بالنسبه للتنقه ديالو ممكن غير بملعقه، كتبقاو تنقيوه هكا غير بملعقه صغيره. انتم كتشوفوه هو كيتكرط، يعني ما حتىش تعملوا له الموس. انا كنت بديت هنايا كنقشرو. كناخذوا طرف صغير. هاد الوصفه من الاحسن تستعملوها في الليل قبل النوم، يعني قبل ما تنعسوا طبقوا هاد الوصفه، ما تفوتوش المقدار المخصص. حنا كنعرفوا الحال شيء واذا زاد على حده انقلب على ضده، يعني دائما نحاول ما امكن اننا ما نفوتوش المقدار المحدد باش ما ناثرش على الصحه ديالنا. كناخذوا هاد الطرف هذا صغير هكذا، كنطيحوه في الكاس، في
في الكاس. كناخدو ملعقه كبيره ديال العسل الحر، ملعقه او ملعقتين على حسب. حنا كنعرفوا ان السكنجبير شويه عنده طعم مر، كنحليوه بالعسل. وكنكبو حليب ساخن. بالنسبه للحليب الاخوات او الاخوان، كاين اللي كيستعمل الحليب اولا الماء، ولكن انا كنفضل الحليب. علاش الحليب؟ الحليب كيجيني انا المذاق ديالو احسن. وطبعا حنا كنعرفوا المكونات ديال الحليب مهمه بزاف للجسم ديالنا. صافي كناخذوا هاد سميتو هاد المشروب اللي عملنا، كنغطيوه وكنخليوه لمده واحد 4 دقائق 5 دقائق حتى كيولي لنا الحليب دافئ، يعني نقدروا نشربوا. ما تخليوهش حتى يبرد، لان الا مشى برد فقد داك القيمه ديالو. كنغطيوه من بعد ملي كنحسوا داز داك 5 دقائق وطبعا الحليب ما بقاش عندنا ساخن، كناخذوه. لا داعي انكم لا تصفيوه لا والو، كتاخذوا داك السكينجبير كتحيدوه، بغيتو تخليوه وكتشربوه قبل النوم. ممكن تستعملوا نفس الطريقه اللي استعملت دابا انا بالسكنجبير الطري، الغبره عفوا. ولكن في حاله ما الا ما كانش عندكم الطري، انا كنقول لكم هما اسم واحد. زنجبيل طري هو اللي هذا اللي قلت لكم هو هذا، وهذا البودغ. ولكن انا بالنسبه لي كنفضل الطري. علاش؟ لان انا قلت لكم المنافع ديالو فحال، ولكن هذا كيكون طري، يعني باقي الخصائص ديالو كما هي، ما نشف ما والو. ان حنا كنعرفوا البودغ راه كينشف عاد كيتطحن، هذا كيكون خصائصه متميزه. بالنسبه كما قلت لكم ما تفوتوش الطري في صغيوار. وثاني حاجه تشربوه دافي مره واحده في الليل. وممكن يتعطى للاطفال، ولكن شكون الاطفال؟ ما يكونوش اقل من 2 سنين. يعني الطفل الا كان عنده 2 سنين فما اقل ما تعطيوهاش هذه الوصفه. يعني 2 سنين فوق 5 سنين الفوق ممكن يستعمل هذه الوصفه هذه. كاين الناس اللي كيخلطوا سكينجبير مع القرفه، ولكن انا بالنسبه لي كنفضل انني نخلي كل خاصيه كل ماده متميزه بالخصائص ديالها باش ما كنقدرش المفعول ديالها. هذه هي وصفه اليوم، وصفه مجربه مضمونه، غير جربوها. انا كنتمنى لكم لا يصيبكم باس لا يصيبكم حتى حاجه، ولكن انسان معرفه الشيء احسن من جهله. كنتمنى ان شاء الله ان وصفه اليوم تطبقوها وتجربوها، وكنتمنى ان شاء الله انها تنال الاعجاب ديالكم. وما تنساوش تشاركوني في التعاليق ديالكم الا تبغيتوا شي وصفه، بغيتوا شي معلومه، ما عليكم انكم غير تشاركوا تقولوها لي في الصندوق ديال التعاليق، وان شاء الله نكون عند حسن ظن بكم. كنتمنى ان شاء الله اني نكون دائما خفيفه على ظريفه عليكم، وكنعطيكم وصفات اللي تفيدكم. شكرا للاهتمام ديالكم، شكرا على المتابعه ديالكم. نتلاقاو ان شاء الله فيديو قادم، الى اللقاء.